عن ولفي أسأل دوم أرتل يعاني، حتى يغلط ويعيد اسمع لذاني. بفانوسه من الجام سولف حكي جيس، حكي النظر مفضوح نحكي بفوانيس. بطب العرب وصفات تشوي اللسن نار، وانا انشو من هواي ما انشو بحار. ارد اسأل العراف حظ خنس ليش يغرق بطاسة ماي ما يلقى بيقيش. الله. وإلى الأم جدر أم وقت العوز ما سد كلها، بس حطته على النار حشم الرجلها. جدر أم وقت العوز ما سد كلها، بس حطته على النار حشم الرجلها. بين أمه والتاريخ عد تضحية زماط، جاب لها شوم أحداث جابت له لقماط. ذلت زلم بالعوز ما فاد جيبه، وصدر أمه ظل مبخوت عشنا بحليبه. الله.